عليكم البنات، نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. دونك اليوم غادي نقدم لكم واحد الموضوع ديال اللي كيخص الاطفال ديالنا، وخاصه في فصل الشتاء. كما كنعرفوا جميع الاطفال ديالنا كتجيهم بزاف الكحبه. دونك الموضوع هو السعال او لاتو عند لي زانفون، عند الاطفال ديالنا. دونك في هذا الفيديو هذا غادي نهضروا على السعال، باش كتكون مرتبطه اشنا هما لي بتي سيمبتوم ديالها، وغادي نهضروا على طرق لتخفيف حده السعال عند الطفل. وفي في اخر المطاف غادي نهضروا على يعني الاشياء اللي متى نذهب الى الطبيب. دونك في حاله السعال اللي يكون مرافق باشياء واحده اخرى. دونك السعال او اللي كنسميوه حنايا بالدارجه المغربيه الكحبه ولا لاتو اون فرونسي. دونك فصل الشتاء كما قلنا من الطبيعي انه الطفل كيكحب بزاف، وهذا مرتبط غالبا سواء بالزكام او الرواح، وكيكون اوسي مرتبط ببعض الامراض الالتهابيه او التنفسيه. دونك اللي كنعرفوه جميع هو انه السعال في حد ذاته راه ماشي مرض، وانما كيكون مرتبط بحاجات وحدين اخرين اللي كيكون باغمي لي سيمبتوم ديالهم. دونك اشنا هي انواع السعال اللي كنلاحظوها؟ كاين السعال دونك السعال كيختلف من طفل لطفل، وكيختلف حسب العامل المسبب لهذا السعال هذا. دونك اوسي يعني الا كان عندنا انواع السعال غادي نهضر عليها، هي السعال الدهني او لاتو غراس اللي كيكونوا فيها بزاف ديال لي سيكريسيون، دونك في لي فوا ريسبيراتوار او في المسالك التنفسيه. دونك الطفل يعني كيكون بزاف تيتوسي بور ديجاجي لي فوا ريسبيراتوار. دونك هذا النوع الاول. دونك قلنا كثره الافرازات في المسالك التنفسيه. دونك وهذا السعال هذا مزيان لانه تيديجاجي لي فوا ريسبيراتوار وكيحيد لي سيكريسيون. السعال الجاف او دونك لاتو اللي هي سش، هي علامه انه لي برانش ديال لي بومون ديال الطفل ملتهبين. دونك وهذا النوع من السعال هذا تيكون شويه صعيب باش يبرى عند الطفل، لانه قد ما كيتوسي الطفل اكثر قد ما تزاد لانفلاماسيون ولا ليريتاسيون ديال لي فوا ريسبيراتوار. دونك هذا تيكون شويه صعيب باش يدوز. لي زوطخ لا فوا دونك لا تو غراس كدوز فاسيلمون. دونك هذا من جهه. السعال مرتبط بزاف ديال الامراض اللي هي منها غادي نحدد لكم بعض لي شوز. السعال الذي يشبه نباح ديال الكلاب اعزكم الله، دونك وهو ناتج عن التهاب الحنجره. دونك الصوت ديالنا تيكون غوك، تيكون يعني غليظ، ولا بعض الاحيان كتكون اون اكستنكسيون ديال لا فوا، يعني الصوت كيمشي كاريمون. دونك وهذا كيمر في ظرف اسبوع. دونك وهذا النوع الثاني السعال المتكرر مثل سعال الديك. دونك هذا تيكون مرتبط بالمرض اللي هو معروف وهو لا كوكلوش او السعال الديكي، وتيكون سعال بزاف في فتره الليل. دونك تيكون بزاف في الليل. دونك السعال ثالث حاجه السعال مرتبط بالصفير. دونك يعني تيكون ديما تيكون ناتج عن الربو او لازم عند الطفل، يعني تتكون واحد لي سيفلمون ولا لي سيلمون ولا لي سيبيلونس تنقولوا لهم عند الطفل، يعني وتكون الطفل تيكون اسوفلي، يعني تيكون منهك ريسبيراتوار. دونك هذا هو النوع الثالث. دونك اشنا هي النصائح العمليه اللي نقدروا نتبعوها باش نخفوا من حده السعال عند الطفل ديالنا؟ اول حاجه هو اننا نعطيو الطفل ديالنا الماء
ما نعطيوش العصائر اللي هي اسيد او اللي هي حامضه بزاف، لانها كتزيد من ليريتاسيون ومن الالتهابات، من الالتهاب ديال لي فوا ريسبيراتوار. دونك سي ايفيتي هذيك المشروبات البارده واللي اللي حمضيه اللي كتزيد في الالتهاب ديال لي فوا ريسبيراتوار. نقدروا نعطيوه مثلا حساء ساخن، ça va apaiser ou ça va aider pour la respiration et pour les voies respiratoires. Donc ثاني حاجه هو اننا نجلسوا الطفل ديالنا، مثلا نطلقوا دو لو فخواد، يعني واحد لو با اللي هو بارد، نطلقوا الماء البارد ونجلسوا الطفل، مثلا نجلسوا حنا والطفل ديالنا حدا هذاك الماء ونخليوه يتنفس البخار ديال الماء البارد. دونك هذا سافا ليدي، يعني بحال تنعطيو اون سورس ديال لوميديتي ولا يعني ديال الرطوبه البارده، كتعاونوا بزاف باش ديكاجي ليه لي فوا ريسبيراتوار. ثالث حاجه اللي مهمه جدا اللي جربتها بيرسونيلمون هي اننا نلبسوا الطفل ديالنا، نشوفوه مثلا تيريسبيري ولا تيتوسي في الليل، نلبسوه الحوايج ديالو مزيان ونخرجوه نجيبو به دوره دور، دونك يتنفس لير البارد، دونك الهواء البارد دور. سافا ايدي ça va aider à la respiration ou ça va atténuer هذيك لا تو ou donc les crises de respiration. donc هذا من جهه. رابع حاجه اللي هي مهمه بزاف وهي غسل الانف بالماء البحر اللي هو ستيريليزي، تيكون في دي كونتنون كنديروا ليه ان لافاج ديال لو ني، تنديروه في الصباح وفي العشيه. دونك هذا كيساعد على يعني كي اليميني لي سيكريسيون في لي فوا ريسبيراتوار وكي ديجاجيهم. خامس حاجه هو اننا نعطيو للطفل ديالنا ملعقه ديال العسل المعقم باش نخفوا من حده السعال ومن ترطيب الحلق باردون. دونك ولكن ما خصناش نعطيو للاطفال قل من سنه، لانه بعد العسل كيكون نون باستوريزي، دونك تتكون فيه واحد لا بكتيري اللي لو كور ديال الطفل قل من سنه ما تستحملهاش. ومن بعد 4 سنوات الاطفال نقدروا نعطيوهم لي باستي بحال لي باستي ديال اولس اللي كنعرفوهم في المغرب. هنا بزاف كاينين عندنا بزاف ديال الاشكال وتيكون فيهم لوكاليبتوس، تيكون فيهم لو ميل، تيكون فيهم لو جانجومبر. هاد لي باستي هذا تيكونوا اون فونت ليبر دون لي فارماسي، خاصهم ديما يكونوا معنا ونعطيهم للاطفال ديالنا لانهم كيساعدوا على يعني كيرطبوا الحلق وكيعاونوا على بور اتينيي الحده ديال لاتو. دونك كيما قلت لكم فيهم لو ميل، فيهم الاوكاليبتوس، فيهم بزاف ديال الاشياء، تيكونوا فيهم حتى لي زاروم ديال لا فرامبواز، يعني على حساب كل واحد على حساب لوغو ديالو. دونك وفتره الليل خاصنا نضيفوا للطفل ديالنا واحد الخديه او مخده اخرى تكون عاليه باش نرفعوا ليه الراس ديالو، باش تكون بوغ فاسيليتي ديغاجمون ديال لي فوا ريسبيراتوار باش لي سيكريسيون يهبطوا، باسكو سينون فاش كنعسوا في لو ميم نيفو دونك لي سيكريسيون هو الافرازات كيبقاو لينا في لي فوا ريسبيراتوار وتزيدوا كنتوسيو اكثر. دونك اخر حاجه اللي خصنا نهضروا عليها هي اننا امتى نمشيو نشوفوا الطبيب ونكونسلتيو ميدسان. دونك الا شفنا الطفل ديالنا يعني كي ريسبيري فيت، عنده يعني تسارع في التنفس وتكون عنده اون فيevre كي ا دوري بلوس كو 72 اور، يعني تكون عنده درجه حراره يعني كيدير سخانه دونك اكثر من 3 ايام. دونك او تاي خاصنا نديوه للطبيب باش نشوفوا بيتيت سا با ايت اون ça doit être une inflammation qui est due à une bactérie, donc خاصو ياخذ ان antibiotique. donc خاصنا نعرفوا لا سورس ديال l'inflammation. donc ou تداوى sûrement il doit avoir un antibiotique à suivre donc selon la prescription ديال الطبيب. donc او في حال يعني هذا الا كانت لا فيافر اكثر من 3 ايام ضروري اننا نشوفوا الطبيب. الا كانت اوسي مثلا تسارع التنفس يعني وكاين ان غوش دون لا ريسبيراسيون، هذا خاصنا نمشيو لورجونس ايميدياتمون. دونك وما نخليوش الطفل ديالنا يعني يعيش مده طويله هذا لا كريز دو ريسبيراسيون، باسكو في لوبيتال كيدخل دورجونس يشوفوا لانفيرميي وكيريفيري ديريكتومون، تيكون بريوريتي 2 وفي الهدف في لو ترياج ديال لورجونس وكيشوفوا
الطبيب وكيدير لي اون بريسكريبسيون بور ان لينالو، يعني كيكون كيتبعوه شاك 30 مينوت. هاد لينالو ثيرابيوت اللي كيتكلف انه كيعطيه لي بومب، وشاك 30 مينوت كيعاود يعطيه ليه. دونك هما ايزون يعني ايزون اكسي على سا. دونك او كيكالميو هاد لي كريز دو ريسبيراسيون. ملي كيكونتروليو لا كريز دو لاسم، سي ا سو مومون لا كيعطيوك لا بريسكريبسيون ou tu reviens à la maison pour gérer le restant des symptômes. Ou sûrement s'il y a une infection bactérienne, donc il doit y avoir un médicament, un antibiotique à suivre. Donc هذا ما كان بالنسبه للموضوع ديالنا ديال اليوم اللي كيهم السعال. دونك اللي خصنا نعرفوه هو انه لاتو في حد ذاتها راه ماشي مرض، يعني بحد ذاته كيكون مرتبط بامراض وحدين اخرين، و نقدروا نجيريوه الا كانت غير لاتو، نجيريوه حنانيت في الدار مع وليداتنا، ولا الا كانوا دوطخ سيمبتوم مثل لا فيèvre كانوا دي كومبليكاسيون اللي هما ريسبيراتوار، il faut aller voir le médecin. دونك نتمنى انه هذا الموضوع ديال الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم، و ما تنساوش تلايكيو الا عجبكم لو كونتوني ديالو، وتبارطاجيوه مع الاصحاب ديالكم، سورتو لي بارون اللي كيهمهم هذا الموضوع هذا، سورتو ايسي او كندا مع ليفير، مع لا تمبيراتور كي شانج، و لي انفيكسيون اللي هما فيرال وبكتيريال اللي كاينين بزاف في فصل الشتاء. دونك نتمنى انكم يعني دوزو ان بيل ليفير، و ما تمشيوش بزاف ليرجونس، وان شاء الله الى فيديو قادم. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.